زين، انت قلتي لي يا مواليد؟ شنو قد تعطيني؟ 98. لا. اصغر، اكبر؟ اصغر. خرب، 2. وعندك كل هاي المشاكل ومرة بكل هاي الظروف. قولي لي متزوجة؟ لا. الحمد لله والشكر، وانت؟ انا 2004. والله هي مو بالعمر، هي بالمصايب، ها مو؟ شوف كبرتنا. والله. لقدام، يعني already الغربة وحدها تكبر البني ادم، واحنا شو، انتم مرتاحين بالغربة؟ لا. اي، يعني طفولتنا ودراستنا وحياتنا، اقول لك يعني وصلنا اشهر من رجعنا حياتنا. ليش رجعتوا؟ احنا already كنا باوكرانيا. ظلينا بتركيا 9 سنين وباوكرانيا 4 سنوات، صارت الحرب باوكرانيا. رجعنا لتركيا. زين، صعب الواحد اللي يعيش برا تركيا يرجع لها. العايش بالعراق ويروح لتركيا نعمه. بس اللي يعيش باوروبا او برا تركيا بشكل عام ويرجع لتركيا مو نعمه، نقمه. فالوالده قالت خلي.